وبركاته. اخباركم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله طيبين. معكم سلطان او سلط جيمر. اليوم جايب لكم فيديو جديد، شكر 105 مشترك او اخ او صديق، و يعني شكرا مرة لكم على الدعم الخرافي. وزي ما وعدتكم في المقطع، اول ما نوصل 100 مشترك راح اوريكم برج ماليزيا او التوأم. ويلا نشوف البرج. وهذا البرج خلصته كامل. تعبت عليه مرة يا عيال، وما انسى اللي ساعدوني، كلهم ساعدوني، ما انسى اخوياي كل ابوهم اللي ساعدوني بدون ذكر اسماء لاني اخاف انسى احد. شكرا مرة لكم. خلنا نرقى فوق اوريكم البرج كامل. وهذا البرج من فوق. وارجع اقول لكم شكرا 105 مشترك. وراح احط لكم بداية المقطع صور البرج قبل ما انبنى، اللي يقول ناسخ او شيء. وبس هنا وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى ما تقصرون وتواصلون في دعمكم الخرافي، و like و subscribe وال comment اهم شيء. ومع السلامة. اعتذر يا عيال ما قدرت احط الصور بداية المقطع، حطيت لكم في النهاية. وهذه الصور كاملة زي ما هو واضح امامكم. هذا يوم خلصت البرج الاول، هذه صورة بعد، وفي صورة اخيرة، وهذا الصورة.